مشاهدينا الاعزاء ومتابعينا الكرام، يسير شوطنا السابع عشر الخاص بابكار اللقايه المحليات الاصايه. نبدا بالبدايه، وهنا ساريه لمحمد بن خليفه بن درويش الفلاسي تحتل الصداره والمركز الاول، بينما مشغله لاحمد بن محمد بن خلفان بن سلطان الشامسي على المركز الثاني. بينما نقلتنا الى المركز الثالث من الجانب الآخر، هذه هي متواجدة تفويض راشد بن بخيت بن طريبيش المنصوري. أما في المركز الرابع هذه النويع السعيد بن حمد بن محمد بالسمح العامري. وخامسا هذه مغنعة لسالم بن مطر بن حاثة الاكتبي. عودة إلى المركز الأول، عودة إلى التحدي وإلى المنافسة وإلى المقدمة الأولى. وهذا اللي مسيطرة مشغلة على مقدمة هذا الشوط وعلى المركز الأول أحمد بن محمد بن خلفان بن سلطان الشامسي. ركز يا المصور يا العويسي، ركز مع هذا الاندفاع الجميل والمتميز. بينما في المركز الثاني وتابع الوصول من تفويض راشد بن بخيت بن طريبيش المنصوري يحتل المركز الثاني. أما في المركز الثالث وراقب الوصول من قبل مغنعة سالم بن مطر بن حاثة الاكتبي. بينما في المركز الرابع هذه هي سارية محمد بن خليفة بن درويش الفلاسي. والمركز الخامس هذه راهية سالم بن حمد بن سلطان بن نابت المنصوري يتقدم هنا مع المركز الخامس، والكل بدأ يتقدم مع الخمس المراكز الأولى. أشوف اسماء قادمه ما بعد الخمس المراكز الاولى من المناطق الخلفيه. الكل بدا يخلي عيونه هناك الى المناطق الاماميه، الى السيطره، الى التحديات، الى موقع المعركه بالفعل. عوده الى مشغله، وهذه هي مشغله اللي على مقدمه الشوط والبدايه الاولى ما شاء الله وتبارك الله. بينما مغنعه غادمه بشعار سالم بن مطر بن حاثة الاكتبي شعار عزام. بينما في المركز الثالث اللي تحركت هذه هي تفويض راشد بن بخيت بن طريبيش المنصوري يقدم لنا تفويض اللي تبى تسبب الفوضى مع الكيلو الاخير. بينما في المركز الرابع هذه هي راهيه سالم بن حمد بن سلطان بن نابت المنصوري. خامسا هناك اوصلت اللي هي ساريه بشعار محمد بن خليفه بن درويش الفلاسي. المنافسات، التحديات، الله يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام على هذا الاداء المثير والجميل. مشاهدينا الاعزاء هذه هي مغنعه والكيلو والمتر الاخير، الغلاف الجوي الاخير. حرك يلي تبى الانتصار، خلاص ما تبقى، ولكن بسم الله وما شاء الله مغنعه تحركت. وهناك ايضا تفويض المعركه. هات يلي تطوي الميدان طي لتبدل
عدل على اليمين وعلى اليسار. الله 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 الله، اقلع عن هنا على الصدارة على المركز الاول. الله يا تفويض، غير التفويض، انطلق التفويض الى المركز الاول والصدارة الاولى. راشد بن بخيت بن طريبيش المنصوري، بينما مقنعة غادمة على المركز الثاني. مقنعة سالم بن مطر بن حاذة الكتبي. الامتار الاخير، الامتار الاخير ما بين تفويض ما بين مقنعة. الله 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 الله، اللحظات الاخيره. مقنعة مقنعة مقنعة، سلام الى هالي هيلي، سلام الى العين للمره الثانيه مع سالم بن مطر بن حاذة الكتبي. تهانينا على هذا الفوز اللي قدمته مقنعة، بينما وصلت تفويض لراشد بن بخيت بن طريبيش المنصوري. المركز الثالث مشغله لاحمد بن محمد بن خلفان بن سلطان الشامسيه. هكذا مشاهدينا الاعزاء ومتابعين الكرام النتيجه للثلاث المراكز الأولى. تهنيتنا والناموس لسالم بن مطر بن حاذة الكتبي على فوز مقنعة وانتزاعها لناموس هذا الشوط. توقيت الزمني 7 دقائق 36 ثانية. تهانينا لسالم بن مطر بن حاذة الكتبي على فوزه من النقطة الثانية، وسلام.